come on. ده ايه ده؟ ده ايه ده؟ ده ايه ده؟ come on. Oh. Wow. درام مش عايزين. اه اطلع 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 اطلع. اوعى تقول لي درام تاني. اوه درام تاني. اوه اوه درام تاني. اوه هرجعك الماي. ما تخافش ما تخافش ما تخافش ما تخافش. استنى هترجع الماي. اصبر اصبر استنى عشان مش عايز اشبك ايدها. استنى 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 اصبر اصبر. استنى ثانيه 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 عشان ارجع في الميه. يا كاتفش كمان كاتفش. يس هي كم كم اوه يا اوه واو ثانك يو ذاتس ا جود وان. يا اوه انا يو سي اتس كيم اوف اتس كيم اوف. واو يا switch to blade if you have, or you can get the okay. Oh no no no. يلا يلا كمان كمان كمان. اوه تعال تعال يلا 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 قبل ما نوصل الأرض. يلا يلا أو بسم الله الرحمن الرحيم كمان يلا. أو نو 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 أو ده إيه ده؟ إيه ده؟ أو نظر كاتفيش. أو أو جود وان كمان. أو كمان تعال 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 كده تعال تعال قبل ما نخبط الارض.
هاي برضه ده كويس خالص كده. لسه ما كملناش، لسه بنقول شفرة منجزة، لور منجزة. واحد تاني، واحد تاني. اوه ده جميل برضه. تقريبا اليوم جميل جدا برضه. ال ستيل شاد اللور دي انجزت معايا النهارده. طلعنا شويه كويسين، طلعنا 2 كات فيش حجمهم كويس، وفي واحده في واحده درام برضو حجمها كويس. او ساندي سان باستاني كمان بوي كمان برضو. نرجع الماي صغنطوط. مش هنقدر نقعد هنا الفترة. صغنطوط. صغنطوط برضه. استنى هرجعك، استنى استنى استنى. كده نقعد 5 نمشي قبل ما الجو يوحش اكتر. الهواء عمال يزيد من بدري. خمسة. اوه واحد تاني، واحد تاني، واحد تاني، واحد تاني. يا ريت يطلع اكبر شوية. صغنطوط. ايه الحكايه، كل الساند باس النهارده
كله صغير. Mm-hmm.